Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. مرحبا بكم وليداتي باكيكو، رجعت لكم مرة أخرى في بارتي أخرى. اليوم حبيت نحكي معاكم على الريزولتا دو سيسيون. دونك قلنا parmi les sources de financement d'immobilisation عندنا سيسيون d'ancienne immobilisation تكون ماشين ولا matériel de transport ولا n'importe quelle immobilisation à la disposition de l'entreprise. جبنا exemple عندنا valeur d'origine bien ce qu'on appelle courrier d'acquisition hors TVA d'une machine qui va servir comme base d'amortissement, et dans notre cas 60 000 dinars. À la durée de vie de cette machine, il y a 5 ans. Date de mise en service, le premier 4 N-4. Date de mise en service, بمعنى الدات اللي الماشين بدات تخدم فيها. ينجم في exercice يعطيك deux dates. Date de mise en service d'une part ou date d'acquisition d'autre part. باللوجيك بالطبيعة date de mise en service يا إما يكون في نفس الدات كيما الدات d'acquisition وإلا تجي بعد الدات d'acquisition. أول رمال انتبهوا لها وليداتي اللي هي هذه وقت يكون الدات دو ميز اون سيرفيس في الموا اللي شرينا فيه قبل لو 15 دو موا. خدينا اكزومبل هنا لو موا دافريل. إذا كان الدات دو ميز اون سيرفيس تكون قبل لو 15 دونك لو ديكونت دو لامورتيسمون بمعنى حساب لامورتيسمون نتاع ليموبيليزاسيون يبدا من اول الشهر اللي احنا فيه اللي هو دون نوتر كا لو بروميي 4. واذا كان بعد لو 15 ابارتير من لو 15 رانا نبداو نحسبوا من اول الشهر اللي من بعد. دونك البريوريتي ديما للدات دو ميز اون سيرفيس دات دو ميز اون سيرفيس. وقلنا اذا كان قبل لو 15 لو ديكونت يبدا اول الشهر بعد لو 15 ولا ابارتير من لو 15 يبدا اول الشهر اللي بعد. في الكام تاعنا هنا عندنا دوري دو في 5 ans. الدات دو ميز اون سيرفيس تاع ليموبيليزاسيون هي لو بروميي 4 N-4. Dans ce cas, si on va calculer le taux d'amortissement d'immobilisation, donc formule simple et claire, on dit que le taux d'amortissement égale 1 sur durée de vie, 1 sur durée de vie, بمعنى هنا T égale 1 sur 5 égale 0,2 soit 20%. ايش معناها 20%؟ هذه بمعنى انه الماشين هذه باش تخسر من القيمه نتاعها اتيتر d'amortissement 20% chaque année de la valeur d'origine ou bien du courriel d'acquisition. كما فهمتوا انه البيع هذا عنده دوري دو في 5 ans. شو معناها دوري دو في 5 ans عشان؟ بمعنى انه هالموبيليزاسيون هذه وقت اللي خديناها، وقت اللي شريناها، وقت اللي بدينا نخدموا بها، في نيتنا احنا لونتربريز ان هالبيع هذه باش تعيش عندنا مدة 5 سنين. دونك لو ديكونت دو لامورتيسمون قلنا باش يبدا لو بروميي 4 N-4 على اساس انه البيع هذا باش يعيش عندنا 5 سنين. دونك في الاني N-4 بحكم انه البيع بدا يخدم لو بروميي 4 دونك البيع هذا عدا عندنا 9 mois. بار لا سويت عندنا بور لاني N-3 باش يكون عندنا عام صحيح. في N-2 كيف عام صحيح. N-1 عام كامل. في الاني N كيف عام كامل. كي نجيو نشوفوا لنا شنو نلقاو 9 شهور عام 2 3 4 سنين و9 شهور الدوري دو في على اساس 5 سنين. دونك في الاني N+1 الكونتور نتاعنا باش يقف لو بروميي 4 N+1 يعني على اساس كمالة ال5 سنين. دونك باش يلقى اللي
l'amortissement تاع الماشين في الان بلس 1 باش يكون بور 3 موا سولمون 3 موا سولمون. جوست المارك صغيره، استوس صغيره ولد عمي، كل ما يكون البيان مشري في اول العام، يعني بدينا نخدموا به اول العام، فان النومبر دو ليني au niveau du tableau d'amortissement باش يكون نفس النومبر تاع دوري دو في. معناها في الكام تاعنا لهنا لو كان جا البيان تاع الامورتيسمون تاعو من اول العام، دونك باش تلقى في التابلو هذا 5 اسر، لكن بحكم انه البيان تشراه او كور دو لاني، فانه في التابلو دامورتيسمون تاعو ديما باش تلقى ستار زي. اش معناها ستار زي؟ يعني لهنا بالنسبه للان موان 4 انت باش تحسب لامورتيسمون تاع 9 موا، ان موان 3 عام صحيح، ان موان 2 كيف كيف، ان موان زا لاني ان، اي او نيفو دو لاني ان بلس 1 باش يكونوا عندنا سيدي 3 موا. التابلو دامورتيسمون دي موبيليزاسيون متكون من لي كولون سويفونت. عندك فالور دوريجين ديال اللي هي في الكان تاعنا هنا هي 60000 دينار باش تتعاود في الليل الكل، دونك 60000 دينار chaque année، 60000 دينار 60000 دينار اي فينالمون 60000 دينار. الكولون اللي من بعد اللي هو لامورتيسمون. لامورتيسمون بمعنى لا بيرت دو فالور du bien suite à l'exploitation. وحنا بطبيعتنا نخدم avec amortissement linéaire, amortissement constant. Au niveau du N-4, le bien خدمت seulement 9 mois. Seulement 9 mois. Donc, pour déterminer de l'amortissement de l'année N-4, on va le calculer comme suit. Amortissement N-4, ça sera valeur d'origine fois taux fois durée. Ou bien ce qu'on appelle nombre de mois. Nombre de mois divisé par 12. Donc, valeur d'origine في الكام تاعنا هنا اللي هي 60000 دينار fois taux d'amortissement 20%, donc fois 0,2. على فكرة ولدي انت كي تعمل 60000 fois 0,2 باش تلقى l'amortissement annuel، يعني لا دوتاسيون d'amortissement نتاع عمرك. بحكم انه البيان في الان 4 on vient de l'exploiter pendant juste 9 mois. هذاك علاش مادام هذا amortissement تاع عام صحيح اليوم شفنا عندنا 12000 دينار، donc il sera divisé par 12 باش تلقى l'amortissement تاع شهر برك fois 9. Donc fois 9 sur 12 تلقى ان l'amortissement في N-4 باش يكون pour 9000 دينار. Au niveau des autres années من N-3 حتى تمشي للاني ان باش يكون عندي امورتيسمون نتاع عام صحيح، دونك باش نعمل كيما هكا 60000 فوا 0,2، دونك باش تلقى 12000 دينار. الامورتيسمون هذا اللي هو باش يتكرر في العوام الكل. وبالنسبه للاني ان بلس 1 كمالة الخمسة سنين، بوسكو دوري دو في 5 سنين، يعني كمالتها باش يكونوا 3 mois seulement. Donc on va déterminer l'amortissement seulement des 3 mois restants. Avec l'amortissement de l'année N plus 1, باش نعمل 60000 fois 0,2 يعطيني amortissement تاع صحيح fois 3 sur 12 باش يكون عندي كان amortissement تاع 3 شهور اللي بقاو. هذاك علاش في التابلو نتاعنا في البلون دامورتيسمون دي موبيليزاسيون تاعنا باش تلقى l'amortissement تاع l'année N-4 اللي هو l'amortissement تاع 9 شهور برك، ال9 شهور اللي خدمتهم دي موبيليزاسيون هكا هو في العام هذاك باش يكون 9000 دينار. بقية العوام حتى للاني ان باش يكون امورتيسمون نتاع عام صحيح كل مرة اللي هو باش يكون 12000 دينار، والكمالة في الان بلس 1 باش تكون بور 3000 دينار. دو تاسور براو كان باش نعملو السوم دامورتيسمون تاع 5 سنين الكل باش يكون 60000 دينار. ننتقلوا بار لا سويت للكولون كي كونسيرن لامورتيسمون كومولي. في الامورتيسمون كومولي باش نحطو 9000 دينار، ومن بعد نزيدو الامورتيسمون تاع العام الثاني اللي هو 12000، دونك هنا باش يعطينا 21000 دينار
12000 من بعد باش تولي 33000 دينار بلس 12000 45000 دينار بلس 12000 دونك باش تلقى 57000 دينار اي فينالمون بلس 3000 هذو تلقى 60000 دينار. لو بيان هنا السوم دامورتيسمون في اخر عام شكون هي بيتها الفالور دوريجين. On passe par la suite aux valeurs comptables nettes, ce qu'on appelle VCN, اللي هو الفالور دوريجين moins l'amortissement cumulé. في العام الاولاني فالور دوريجين 60000 amortissement cumulé 9000 دونك باش تعطينا 51000 دينار. بعد par la suite 60000 moins 21 دونك باش تلقى 39000 دينار. par la suite 27000 دينار. par la suite باش تلقى 15000 دينار. من بعد 3000 دينار. من بعد زيرو كي يوفى التابلو باش يكون البيان اي توتالمون امورتي. هذا كونسيرون التابلو دامورتيسمون دي موبيليزاسيون اللي هو نحبوا عايشوا هذه ما تعملوش كونفوزيون ما بين التابلو دامورتيسمون دومبران اللي هما حاجتين توتالمون ديفيرون ما عندهم حتى علاقه ببعضهم. فما حتى علاقه ما بين تابلو دامورتيسمون دي موبيليزاسيون وتابلو دامورتيسمون دومبران. اي سيدي فوتك بالحكايه. لو فرضنا هاي لونتربريز هذه قررت انه البيان ما يكملش عندها 5 سنين، جات او كور دو سا دوري دو في قررت انه تبيعو. بار اكزومبل لو بروميي le premier 12 de l'année N, l'entreprise a décidé de céder cette immobilisation. نهار 1 ديسمبر de l'année N, l'entreprise هذه في الدات هذه قررت انه تبيع l'immobilisation. وجا سيدي طلب منك باش تحسب له سكون ابل résultat de cession. ASD. Donc, pour déterminer le résultat de cession, ASD. Donc, il y a le résultat de cession. Qu'est-ce que c'est le résultat de cession? Pour déterminer le résultat de cession, donc, le prix de cession sous l'immobilisation, ou bien valeur comptable nette à la date de cession. Valeur comptable nette à la date de cession. يعني السوم اللي باعنا به البيان اللي هو في الكام تاعنا هنا باش يكون 5840 دينار باش نطلبوا منه كونتابلومون ان مكينا نهار اللي قررنا باش نبيعوها قداش سواد. كونتابلومون قداش سواد. لهنا في الكام تاعنا ما عندناش كونتابلومون قداش سواد الماكينه نهار اللي تباع، لكن نجمو نحسبوها. كيفاش يا سيدي نجم نحسب انا الفي سي ان؟ تو سامبلومون الفي سي ان هو شنو؟ الفي سي ان هو الفالور دوريجين دو ليموبيليزاسيون باش نطرحو منه لامورتيسمون كومولي. لامورتيسمون كومولي يعني الكومول تاع لامورتيسمون قداش نقص من القيمه نتاعو من وقتاش de la date de mise en service, de la date de mise en service jusqu'à la date de cession. Jusqu'à la date de cession. يعني انت نهار اللي بيان تباع اذا كان تحب تشوفوا ايش مازال كونتابلومون يسوى سهله برشا. تاخذ الفالور دوريجين نتاعو او البيان تاعنا بقداش ماشي ب 60000 دينار. هي قداش خسر من قيمته البيان هذايا. دونك باش نطرحوا منه لامورتيسمون كومولي. يسيدي هنا لامورتيسمون كومولي دونك حتى ما عندناش في الدنيا راه نجموا نوجدوه. دونك باش ناخذ لامورتيسمون كومولي تو سامبلومون باش نعمل فالور دوريجين باش نضربها فوا تو دامورتيسمون فوا سكون ابل ici durée d'exploitation. durée d'exploitation اللي هي بالنسبه لي نعتبرها اصعب حاجه في الحكايه هذه. توا البيان تاعنا مشري
ب 600 دينار، يخسر من قيمته كل عام بمعدل 20% سويت à l'exploitation. هذاك علاش عملنا 60000 فوا 0.2 باش نلقى الامورتيسمون تاع بالك فوا الدوري ديكسبلواتاسيون. اش قلنا نحن؟ قلنا باش نحسبوا الامورتيسمون كومولي نبداو في الكالكول نتاعنا من نهار اللي البيان تاعنا نخدموا به حتى باش اللي البيان قررنا نبيعوه. تو البيان تاعنا حسب لاكس زيتون اللي عملناه الدات دو ميز اون سيرفيس وقتاش بدات لو بروميي 4 ان موان 4 وخدينا الديسيزيون باش ان نبيعوه نهار 1/12 في الاني. يعني نحن البيان قررنا انه ما يكملش معانا المده نتاعو، ما يكملش معانا الدوري دو في. اجا سيدي نحسبوها الدوري ديكسبلوتاسيون. اش باش تلقى اللي البيان في الاني ان موان 4 خدم 9 شهور، بعد عام صحيح في الاني ان موان 3، عام صحيح في الاني ان موان 2، عام صحيح في الاني ان موان 1. او نيفو دو الاني ان بويسكي سيدي البيان تباع نهار 1/12، يعني البيان قداش يخدم عندك من شهر في العام هذاك باش نقاول البيان خدم 11 موا. فينالمون اذا كان نحبوا نشوفوا لا دوري ديكسبلواتاسيون ما نصعبوهاش ياسر على روحنا، عام 2 3 11 شهر هنا 9 شهور هنا. معناها انا فينالمون اذا كان باش نحكي على دوري ديكسبلواتاسيون نجم نقول اللي هي 3 ans et 20 mois. اي هي مسيو انت تقول لي 3 ans et 20 mois، يعني باش نضرب فوا دوري ديكسبلواتاسيون في قداش نضرب بالضبط؟ اكيد 3 ans et 20 mois كيفاش نستعملها غادي؟ سهله برشا وليدي. خذ الكالكولاتريس نتاعك انت، يجي سيدي 20 mois هذوك بنحولوهم الاعوام. دونك باش تحولهم انت الاعوام معناها باش تقسم 20 sur 12. اذا كان قسمنا 20 sur 12 لقينا فالور معناها مش شيفرون ماهيش فالور اكزاكت، وقتها نبدلوا الشوا نتاعنا. دونك انت اذا كان باش تعمل 20 sur 12 باش تلقى 1.66 شريطه حاسب. مالا سيدي علاش تقعد انت تخدم بالعوام؟ اجا المده هذه نحولوها لاشهر. كيفاش سيدي باش نحولوها لاشهر؟ سهله برشا. مهم 3 سنين، هما 3 سنين في 12 يعطيني 36 شهر، نزيدوهم 20 شهر هذا شو يوليو يا سيدي هنا عندي 56 موا. اي مسيو من بعد عاوقينا 56 موا تو سامبلومون 60000 فوا 0.2 قلنا باش يعطيك امورتيسمون تاع عام صحيح اليوم 12000 دينار. المده غاديكا بالشهر باش نقسموا 12000 دينار سور 12 عباره نحب نلقى الامورتيسمون تاع شهر برك فوا النومبر دو موا، يعني تولي فوا 56 سور 12. ايش باش يعطيني هذا؟ يعطيني انه البيان في الدوري ديكسبلواتاسيون في المده اللي استغليتوا فيها الموبيليزاسيون هذه خسرت من القيمه نتاعها 56000 دينار كوم امورتيسمون كومولي. تيا تو ها ولا عندي الامورتيسمون كومولي البيان ماشي ب 60 خسر من قيمته 56000 دينار. دونك تولي 66 الا 56000 دينار. نلقاو فالور كونتابل نت 4000 دينار. معناها البيان هاد اللي تباع هاد اللي خدينا الديسيزيون باش ان نبيعوه نلقاوه كونتابلومون يسوى 4000 دينار. البيان هذايا مش مباع ب 5840، نهار اللي باعناه يسوى 4000 دينار. دونك فينالمون باش نلقاوه عمل الريزولتا دو سيسيون ب 1840 دينار. كيما تلاحظوا الريزولتا دو سيسيون هي ريزولتا بوزيتيف، دونك هي عباره على بلو فالو سور سيسيون. بلو فالو سور سيسيون. جوست حبيت نذكركم بحاجه انه وقت يكون الريزولتا دو سيسيون دي موبيليزاسيون هي عباره على بلو فالو سور سيسيون. Donc dans ce cas, on parle ici d'un produit net sur session, un produit net sur session, اللي هو va être considéré comme produit non
encaissable. Produit non encaissable. يعني الرتبة اللي on peut exploiter une telle partie هذه تاع الريزولتا دو سيسيون في الكالكول تاع الكاباسيتي d'autofinancement. واحنا كيما نعرفوا انه الكاباسيتي d'autofinancement نجموا نحسبوها بالفورمول نتاع الريزولتا ديكزرسيس ابارتير من الريزولتا ديكزرسيس اللي واش تقول فورمول تاع الكاف في الكا هذيك résultat de l'exercice moins produit non encaissable plus charge non décaissable. يعني نجموا في l'exercice يزيدني يقول لي هاي سيدي sachant que l'amortissement هو كذا كذا والريزولتا دو l'exercice كذا كذا ديتيرميني الكاف. في الحالة هذيك باش ناخذ الريزولتا دو l'exercice نطرح منها هل بلو فالو سوسيسيون هذا بحكم انه هو عباره على برودوي نون انكسابل نزيدو دوتاسيون اوز امورتيسمون اللي هي عباره على شارج نون انكسابل وبالطريقه هذه نلقاو سكون ابل الكاباسيتي دوتوفينونسمون. حبيت شويه في كلمتين نلخص لكم هالبارتي نتاع لي موبيليزاسيون الامورتيسمون نتاعها انسي كو الريزولتا دو سيسيون. ريكابيتولون مانتون إذا كان باش يطلب مني سيدي خويا الريزولتا دو سيسيون. الريزولتا دو سيسيون هي بري دو سيسيون السوم اللي بعنا بيه إلا كونتابلومون البيان شي سوا النهار اللي بعناه. إذا كان عطانا الفي سي ار حاضر خويا يرحم والديك ووالديك. إذا كان ما عطاناش الفي سي ار حاضر أنا نجمو نحسبو كيفاش هو الفالور دوريجين إلا l'amortissement cumulé يعني إلا الكومول تاع l'amortissement من دات دو ميزون سيرفيس الدات اللي قررنا بدينا نخدم بيه حتى الدات اللي قررنا نبيعوه. فالور دوريجين عندك إذا كان عطاك l'amortissement cumulé طون ميو لو نحسب الفي سي ال نتاعي وبعد نطلع ريزولتا سيسيون. إذا كان ما عطاكش هنا l'amortissement cumulé فإنه on peut calculer on peut déterminer l'amortissement cumulé بالفورمولا هذه فالور دوريجين فوا تو دامورتيسمون هذا يعطينا امورتيسمون تاع عام فوا دوري ديكسبلواتاسيون يعني فوا المده اللي استغنينا فيه البيان هذا. باش نحسب المده اللي استعملنا فيها البيان تو سامبلومون نحطو تصوروا على اكس دو طون نحطو الدات دو ميزون سيرفيس اللي هي الدات اللي الكونتور بدا يخدم فيها حتى يشيل الدات دو سيسيون بالعام نحسب المده الكل كيما شفنا لهنا. لقينا امورتيسمون كومولي رجعنا باش لقينا الفي سي ال رجعنا باش لقينا الريزولتا دو سيسيون. يعطيكم الصحه وان شاء الله تحصلكم المنفعه.